هنبتدي مع أول أخبارنا. ويستقبل الرئيس عبد الفتاح السيسي النهاردة البعثة الرياضية اللي شاركت في دورة الألعاب البحر المتوسط بإسبانيا. وقال السفير بسام راضي المتحدث باسم رئاسة الجمهورية أن الرئيس السيسي سيكرم الأبطال والبطلات أعضاء البعثة الذين أحرزوا ميداليات في مختلف الألعاب. وكانت البعثة المصرية حققت 45 ميدالية متنوعة مقسمة ل 18 ذهبية و11 فضية و16 برونزية. طبعا انجاز رياضي كبير وغير مسبوق، ولفته كمان رائعه من سياده الرئيس عبد الفتاح السيسي. صحيح. لان كل الابطال لما رجعوا من تراجونا من اسبانيا كان كلامهم يا اميره لوسائل الاعلام: احنا محتاجين نتكرم، محتاجين حد يدعمنا اكتر، احنا اللي حققنا الميداليات وحققنا مركز، احنا بنتكلم على المركز الخامس. صحيح. على مستوى دوره العاب البحر المتوسط، اول مره مصر تحقق مركز زي ده. جت الاستجابه مباشره من رئيس الجمهوريه النهارده، ان شاء الله هيلتقي بيهم ويكرمهم، هم يستحقوا كل تكريم. 45 ميداليه حقيقي يعني عملوا مجهود كبير جدا. يعني النهارده اعتقد احتفاليه هتكون كبيره جدا للرئيس عبد الفتاح السيسي، بان هم على الاقل يكون في نوع من التكريم ليهم. صحيح. تكريم حتى بوجودهم مع الرئيس عبد الفتاح السيسي. عايزين نقول لهم بس الف الف مبروك على حصولكم على كل الميداليات دي، شرفتوا مصر. ويا رب دايما كده كل الدعم دايما لكل الالعاب، الدورات اللي جايه اذا كان البحر المتوسط او صحيح. غير البحر المتوسط. من الارقام برضو المهمه جدا اللي حققها ابطالنا المصريين في اسبانيا دوره العاب البحر المتوسط: 12 ميداليه في رفع الاثقال. احنا متميزين جدا في رفع الاثقال. لاول مره في تاريخ الرياضه المصريه وتحديدا الملاكمه مصر تحقق 3 ميداليات ذهبيه في دوره واحده. فده انجاز صحيح. كبير. ابطال رفعوا اسم مصر ورفعوا علم مصر، ويستحقوا طبعا النهارده التكريم.